السلام عليكم شباب، مرحبا بكم الناس الكل في حلقة جديدة. الحلقة متاع اليوم باش تكون spéciale شوية، donc بنشوفوا مع بعضنا كيفاش نعمل système يهبط لي des posts automatiques sur Facebook et sur Instagram، وهذا الكل ب workflow واحد. و en plus les publications اللي باش تهبط راهو l'AI هو اللي باش يصنعها. به، donc كيما قلت لكم باش تكون spéciale شوية الحلقة. علاش؟ على خاطرنا المرة هذه باش ناخذ workflow باش نخدموه à zéro وباش نبداو نخدمو. باهي، donc باش نخدمو على ال page هذيا، page Instagram live shop، باش نجربو نهبطو عليها، وال page Facebook لهنا كيف كيف live shop، باش نجربو نهبطو عليها هي les posts. donc شباب، باهي، نبداو نصنع ال workflow نتاعنا. نجي لهنا نعمل create workflow. باهي، لهنا شباب باش نبداو في صناعة ال workflow نتاعنا، لكن قبل ما نبدا انا عندي منه لهنا ال workflow، donc اجا نجرب ال workflow ونشوفوه بالضبط شنيا يعمل، كيفاش يخدم وكل شيء. باهي، نعمل execute workflow. ال workflow نتاعي يبدا formulaire، نحط انا sujet، مثلا نختار money، ونحط لهنا par exemple ال langage اللي انا حاجتي بها، اللي معناها ال langue اللي لازم يهبط بها ال post. باهي، ونعمل submit. هنا كيما تشوفوا ال workflow نتاعي خدم. juste شباب باش نوريكم ال résultat وبعديك نمشيو نخدمو ال workflow نتاعنا واحدة واحدة. déjà شباب ال workflow ما شدش وقت، معناها باش يتلانسا. voilà شباب، هكا ال workflow نتاعنا خدم. donc نعملو طلع على التصويره اللي جينيراها. باهي، هذه يا شباب التصوير. voilà، donc نجي لهنا للانستغرام نعمل reload وباش نلقى ال publication نتاعي هبطت وجوها احلى جو. voilà، هذه ال publication كيما تشوف فيها نفس التصويره اللي لهنا. هذه هي ال publication، هذه هي ال caption. déjà caption كيف كيف تحكي على نفس ال sujet اللي هو الفلوس، ready to take control of your financial future. باهي، ونشوفوا لهنا الفيسبوك زاد شباب، نعمل reload bien sûr. voilà، هذه هي ال post شباب كيما تشوفوا فيها بالهاشتاج بكل شيء، professionnel على الاخر. وكما قلت لكم ان شاء الله في الحلقات الجاية باش نعملوا على التليجرام واليوتيوب ولينكدين وبرشا حاجات اخرين. باهي شباب، توا نرجعوا لل workflow نتاعنا اللي باش نبداو نخدموه à zéro. donc توا باش نبداو à zéro، باش نشوفوا برشا حاجات، باش نشوفوا كيفاش نربط الميتا بال n8n، كيفاش نربط الفيسبوك بال n8n، الانستغرام، كيفاش نجيب l'ID، كيفاش نجيب l'API وبرشا حاجات اخرين. donc شباب خلينا مركزين. به، نبداو ال workflow نتاعنا. bien sûr باش يبدا ب form. به، لهنا عندي ال form، باش نعمل ال formulaire اللي انا باش نعطيه مثلا ال sujet، وباش نعطيه par exemple ال langue اللي نحب بها تهبط ال post. donc نجي لهنا الساعة form title، مثلا نحط post automatique. باهي، نجم هنا نحط description، ولهنا باش نحط les éléments نتاعي. باهي، l'élément الاولاني باش يكون ال sujet de type texte، نحط مثلا placeholder sujet باش انا نفهم، ونزيد l'élément الثاني شباب، نزيد l'élément الثاني لهنا نحط langue مثلا. باهي، langue نجم لهنا نعمل dropdown كان نحب انا liste déroulante، مثلا l'option الاولى باش نحط English. لهنا بيجيني liste كيما شفتوها شباب. باهي، نجم انا نزيد option واحدة اخرى، لهنا نزيد l'option الثانية French مثلا، ونزيد option ثالثة Arabic. باهي، و normalement لهنا عندي باش نختار معناها ال sujet، وباش نختار ال langue اللي نحب يهبط بها ال post نتاعي. باهي، لهنا عملنا ال formulaire. donc كيما تشوفوا. باهي، بعد ما عملت لهنا ال formulaire باش نرجع لل workflow القديم. باهي، donc شباب، بعد ما عملت ال formulaire توا باش نمشي نجينيري تصويرة على حسب ال sujet اللي عطيته. Donc شنو باش نستعمل بالضبط؟ باش نستعملو API من ال Hugging Face. نجي لهنا ونحط HTTP request. وتوا شباب باش نستعملو API نجمو نجينيريو بها التصويرة بلاش، وباش نمشيو لل Hugging Face. كما حكيت لكم شباب، نشوفوا les étapes الكل اليوم ان شاء الله. باهي، donc شباب، اللي ماهوش عامل compte في ال Hugging Face معناها سهله برشا، juste تعمل sign up وتلقى روحك في ال dashboard هذايا. باهي، نجي لهنا ال space، voilà، ولهنا يا شباب نلقى les modèles، معناها les modèles الكل. فما لهنا برشا موديلات AI وكل شيء نجم نخدم بيهم. Donc انا عندي déjà modèle في مخي، باهي، مش لهنا، اسمه ال Flux. باهي، نختار هذا Flux Schnell، voilà، هذا هو شباب الموديل. نعاود نرجع ل space خاطر خرجني منها. Donc نعاود نكتب، مش مشكل، هنا Flux، voilà، لهنا. باهي، نختار هذا Flux Schnell. Voilà شباب، لهنا في ال Hugging Face donc تنجم نعمل اي prompt ونعمل run وتطلع لي تصويره، لكن انا حاجتي بال API. Donc نهبط اللوطه ونجي لهنا utiliser via API ونمشي نكليك على see URL، voilà، ولهنا نعمل copier. لهنا الساعة عندي deux CURL. CURL الاول هو باش يصنع لي تصويره، ولهنا عندي ال CURL الثاني اللي هو باش يافيشي لي التصويره ويخرج لي ال lien نتاعها. باهي، نعمل copier للاول حتىكش لهنا شباب، نعمل copier ونرجع لل workflow نتاعي ونجي لهنا import CURL ونعمل coller. Donc باش تظهر لي هكا، voilà، هذه l'API. باهي، لهنا عندي في ال body JSON. Donc لهنا هذه 256 256، هذه ال height وال width. Donc نجم نبدلهم اللي هما لهنا هذوما نتاع ال résolution نتاع التصويرة. Donc نحط مثلا انا لهنا 720 720 par exemple. باهي، لهنا عندي في ال data اول حاجة عندي ال prompt. Donc شباب باش نفسخو هذيك hello، وانا لهنا déjà حضرت ال prompt نتاعي، حضرتها déjà في fichier، توا تلقاوه في ال description نتاع الفيديو. باهي، prompt Hugging Face، نعمل copier لل prompt هذايا. باهي، نعمل copier ونجي لل prompt ونحطها لهنا. باهي، donc شنو اخر مازال؟ باهي شباب، فما خطوة اخرى، لهنا لازمني ناخو ال token من ال Hugging Face. باهي، نرجع لل Hugging Face، نجم ناخو ال token، ساهل برشا شباب. ال token هو اللي باش يخدم لي ال node نتاعي. Donc نجي لهنا نمشي ل access token. باهي، انا لهنا شباب معناها مستعمل token. Donc انتوما تعملوا create new token، مثلا نسميه ريان دليمي. باهي، نختار لهنا write ونعمل create token. Voilà، لهنا صارت génération تاع ال token. Donc هذا ال token نتاعي شباب، نكليك لهنا نعمل له copier ونرجع لل workflow نتاعي ونجي لهنا. باهي، عندي authentication، donc نعمل هكا، نختار الخيار الثالث، voilà. باهي، لهنا نختار نوع نتاع ال token، donc باش نختار bearer، voilà. وباش نجيو لهنا شباب، انا خاطر كيف كيف راني استعملت معناها قبل ال token، donc نتوما باش تعملوا هكا وباش تعمل create. New credential، وباش تحط هكا ال token اللي كوبيناه من هنا، نفس ال token هذاي باش تحطوه لهنا شباب، وباش تعمل save. Voilà. باهي، donc لهنا امورنا مريقلة. باهي، هاي لهنا c'est bon، ال token مريقل، ال prompt مريقلة شباب، ال résolution كيف كيف مريقلة. Donc نتعدى، باهي، توا نتعدى لل node اللي بعدها، اللي هي باش نشوف كيفاش انا باش نجيب اكا التصويرة هذيك. باهي، نرجع انا هكا بالتوالي، نزيد نرجع، voilà، نعاود نرجع شباب لنفس الموديل، ونجي لهنا نعمل copier لل cURL الثانية. Voilà. باهي، نعملها copier ونرجع شباب لل workflow متاعي اللي déjà باش نخدمو توا. نعمل HTTP request ونحط هكا ال cURL اللي عملت لها copier ونعمل import. باهي، وتوا شباب هذوما نربطهم ببعضهم. Voilà. باهي، توا شباب باش نجربو نخدمو ال workflow لحد وين احنا وصلنا. باهي، نبداو واحدة واحدة بال node الأولى. Donc لهنا تنحط له par exemple crypto. باهي، ونختار اللغة الإنجليزية ونعمل submit. باهي، نردو لها خدمة، نمشي لل node الثانية، نخدم ال node الثانية. Donc لهنا الشباب عندنا ال node متاعنا déjà، هذه ال prompt. باهي، ال prompt شباب حطينا في وسطها ال sujet، donc ال sujet اللي هو هذا. Voilà، نجمو نقراوها: highly detailed ultra realistic illustration of crypto كذا وكذا كذا وكذا. Donc باش يجينيري لنا sujet وتصوير على الكريبتو. باهي، هذه يا شباب ال prompt. Donc في ال output شنو يعطيني؟ يعطيني event ID. شنو نعمل انا بعدها؟ نتعدى لل node اللي بعدها لهنا باش نشوف l'API نتاعي. هذه يا شباب l'API، باش نجم انا نعمل معناها نجيب التصويره اللي جينيريها لي. Donc لازمني نفسخ event ID لهنا ونحط ال ID هذا اللي رجعته لي ال node اللي قبلها. باهي، voilà. وكيف كيف شباب لهنا authentication، نختار الخيار الثالث، نفس العملية نعملوها. Voilà. ولهنا بحكم انا عملت création معناها بتاع token، donc تبقى مسجلة هاي. باهي، ونعمل execute. Voilà شباب، node الثانية خدمت، رجعت لنا لهنا ال output هذيا، نجم نشوفوها بالواضح هكا في ال JSON. Donc عندي ال path، عندي ال URL، هذا ال URL رجعتهولي، وعندي زاد برشا حاجات اخرين. باهي، donc لهنا شباب، باهي، donc لهنا شباب انا حاجتي بال URL. شنو لازمني نعمل باش نطلع من ال data هذيا؟ كيفاش باش نطلع منها ال URL؟ باهي، ساهل برشا، نجي لهنا ونعمل node code. باهي، نختار JavaScript. Voilà، نجي الكود هذايا نفسخو. Donc شباب باش نحطو code JavaScript باش نعطيوه ال data هذيا، باش نعطيوه شباب ال data هذه اللي تراو فيها، وهو باش يقسمها لنا ويخرج لنا كل حاجة وحدها. Donc باش نمشيو لل workflow القديم وباش نهزوها copier coller كيف ما هي. Voilà، نعملها copier شباب ونحطوها لهنا باش نشوفوها شنيا ترجع لنا بالضبط، ونعمل execute. باهي، parfait. Donc لهنا رجعت لنا ال path، ال URL، ال size، وهذوما الكل ليك. و donc انا حاجتي بكا ال URL هذا اللي هو ال URL نتاع التصويره اللي احنا عملنا لها génération بال API نتاع ال Hugging Face. باهي، donc لهنا شباب c'est bon، عملنا génération de photo. توا باش نتعداو ان نعملو génération نتاع ال caption، اي ال description نتاع ال post. Donc باش نمشي لهنا، bien sûr l'AI باش يخدم الخدمه ديال الكل. باهي، نختار LLM عادي، voilà. نجي لهنا كيما عودناكم، ولهنا باش نحط ال prompt نتاعي. باهي، donc شباب، ال prompt كيف كيف راني حضرتها déjà حاضرة، voilà، عندي منها لهنا. نعمل copier coller لل prompt. باهي، ونحط ال prompt نتاعي لهنا: generate a clear, engaging and professional social media description in شنو؟ ولهنا باش نلقاها معناها شباب، لهنا في ال prompt déjà حطينا هيك in English for a Facebook and Instagram post. ولهنا عندي the description should be based on the following: subject crypto. Donc لهنا شنو عملنا شباب؟ جينا لل forum وخذينا ال sujet هذا حطيناه لهنا، حطيناه لهنا ال sujet، وجينا bien sûr لل langue English وحطيناها لهنا وين انتم تراو فيها بالضبط. باهي، خاطر انا ال prompt حضرت، هذاك علاش وكل شيء. Bien sûr الشباب، ال fichier هذا ان شاء الله تلقاوه حاضر في ال description. باهي، donc شنو بقى لهنا؟ باش نختار الموديل نخدم به، باش نحط l'OpenRouter. باهي، نختار modèle gratuit هذايا GPT-4o mini. باهي، ونخدم ال LLM نتاعي. Parfait، نشوفو شنو خرج لنا بالضبط. باهي، هذه ال description اللي باش تكون في ال post نتاعنا. Voilà، خرج لنا description. باهي، وتوا شباب، احنا شنو صنعنا؟ صنعنا presque ال post كاملة، اتصنعت من تصويرة ومن caption. توا تبقينا حاجة واحدة اللي احنا باش نشوفو كيفاش نربطو الفيسبوك والانستغرام بال n8n، كيفاش باش نربطوهم بالميتا الكل. باهي، donc سهلة على الاخر العملية. باش نجي لهنا. باهي، اول حاجة باش نزيد node Facebook Graph API، باش نخليها ساعة كيف ما هي هكا. Donc لازمني لهنا نعمل، لازمني نجيب token وكل شيء، voilà. باهي، لهنا باش نسميها مثلا Facebook ID. باهي شباب، الخطوة الأولى إن احنا باش نجيبو ال ID نتاع الفيسبوك والانستغرام اللي هو ID واحد نجمو نخدمو به. Donc نسموها مثلا Facebook ID، ولهنا لازمني نحط ال access token. باهي، كيفاش انا توا باش نجيب ال access token من الميتا؟ ومنين باش نجيبو؟ وشنو لازمني نعمل بالضبط؟ باهي، نجي لهنا يا شباب، نجيو لل site هذا. باهي، باش نخرج انا من هنا فرد مرة، باش نحل onglet جديدة وباش نمشي ال Meta Developer، نختار الخيار الاولاني. باهي، voilà، ونجي لهنا يا شباب نعمل mes applications، وتو بالضبط نفسر لكم علاش جيت لهنا. باهي شباب، انا باش نجم نربط ل n8n بالميتا لازمني نصنع application الاول. L'application هذه باش تكون هي الحاجه اللي باش تربط لي بين الفيسبوك والانستغرام تاعي وبين ل n8n. Donc نجي لهنا لل dashboard هذه ونعمل créer une application. Voilà، نكليكي لهنا، مثلا نسميوها l'application test n8n. لهنا نحط l'email، ثم حتى مشكل، نحط l'email نتاعك مثلا بيك، نعمل suivant. باهي، عندي les cas de l'utilisation لهنا، من غير ما نركز معاهم برشا، نجي لهنا خاطر هي filtrée لهنا، نعمل tout ونهبط اللوطة بكل ونحط autre ونعمل suivant. باهي، نختار لهنا entreprise. Donc لهنا test n8n الاسم، l'email هذا، ولهنا portefeuille business. باهي شباب، ماذا بينا نحطو معناها portefeuille business نتاع ال page اللي نحبو نخدمو عليها. Donc انا باش نختار ال portefeuille business نتاع page هاي live shop، voilà، ونعمل créer une application. Bien sûr باش يطلب عليك ال mot de passe. باهي، نستناوها شوية. Normalement l'application تاعنا test n8n créée، امورها واضحة. باهي، شنو لازمني انا نعمل توا؟ Donc صنعت l'application، وتوا نجي لهنا عندي outils. باهي، نكليك على outils ونمشي ل explorateur de l'API Graph، اللي هي من هنا باش نجيبو ال token، ال access token. Donc عندي هنا token d'accès. باهي، application Meta. Donc نحط l'application اللي déjà باش نلقاها توا، اللي احنا صنعناها، اللي اسمها test n8n، voilà. ولهنا شباب نعمل utilisateur ou page. Donc ندخل هنا obtenir un token ونعمل obtenir. باهي، قبل ما نعمل obtenir الساعة نجي لهنا ajouter une autorisation. هنا بشوف معناها باش ناخذ الحاجات اللي باش نصنعوهم بال token اللي باش نجيبوه تو. باهي، شنو عندي بالضبط؟ نشوفوهم الكل. لهنا commerce account، donc خطيتنا لهنا ايميل، ولهنا عندي هذوما. باهي، donc نحط شباب. باهي، عندي page events، هذه نحطها، نحط لهنا page manage engagement. باهي، نحط لهنا شباب، نحط هذه، voilà. نحط ال permission هذوما الكل. باهي، نشوف other لهنا شنو فما. Donc انستغرام نحطها كيف كيف. باهي، انستغرام content publish نحطها. باهي، انستغرام manage content. باهي، نحط هذيا شباب زادا، مش مشكل. Publish video هي مش ضرورية pour le moment، ما ميسالش. باهي، voilà، ونجي لهنا يا شباب، نطلع شوية ونختار obtenir un token d'accès de page، continuer. باهي، انا حال فيسبوك، bien sûr نعمل continuer، نختار لهنا ال page هذيا live shop، ونعمل continuer ونعمل enregistrer. Normalement les autorisations ما قراهمليش الكل، donc باش نعاودو نحطوهم شباب. باهي، ثم حتى مشكل. نجيو لهنا كيف كيف، نعاودو مرة أخرى. عادي يا شباب، راه فازت هذوما في الميتا يصيروا، معناها عادي راك تحط l'accès de page بعديك ما تلقاهاش، خاطر هو normalement توا نلقى ال page هنا اللوطا live shop نلقاه. باهي، نعمل réassocier. باهي شباب، اللي تعرضوا المشكلة ذي معناها راه فما permission ناقصة. Donc شنو نجم نزيد؟ نجم نزيد هذايا business management مثلا، انستغرام manage event. باهي، نحطوهم هذوكم شباب. Voilà، ونجي لهنا ونعاود نعمل obtenir un token d'accès de page. باهي شباب، donc نجيو لهنا نعملو generate access token. باهي، voilà، donc لهنا. نختار l'application اللي عملتها انا توا اللي هي test n8n. هذه l'application، نعمل continuer، نختار ال page، continuer، نختار لهنا ال portfolio، ال portefeuille business اللي اخترته live shop، continuer. و normalement لهنا نختار الانستغرام كيف كيف، خاطر باش يظهر لك بحكم les deux pages مربوطين ببعضهم. نحط live shop ونعمل continuer، ولهنا هكا c'est bon ظهرت لي، ونعمل enregistrer. Voilà، باهي، j'ai compris. Normalement لهنا نلقاها ال page توا، voilà هاكا ولات تظهر لي. Je donne accès à la page ونحط live shop ونجي شباب لل token هذاي اللي هو باش نستحقه، وهذا هو ال token. نعمل له copier ونرجع ال workflow نتاعي وين خليناه. Donc ال token هذاي copier ونعمل save. Voilà، باهي. لهنا شباب عملنا save وكل شيء. Donc الخطوة الأولى اني باش نجيب l'ID، باش نجي لهنا نعمل me، نحط هكا me ونخدم. باهي، donc نسيت حاجة، لازم نحط ال version. باهي، v22 احنا خدمنا بها خاطر. Voilà، ونعمل هكا نخدم مرة أخرى، نعاود نختار ال sujet، نحط مثلا money. باهي، اخترنا من money، نحطو crypto déjà خاطر جربناها money. نعمل هنا English ونعمل submit شباب. Voilà، نشوف ال node الاخرانيه شنو عطاتني بالضبط. Donc باش نلقاه رجع لي الاسم تاع ال page، وباش نلقاه زاد رجع لي ال ID اللي انا باش نستحقه برشا. ال name هو live shop اسم ال page نتاعنا، وال ID هو ال ID نتاع ال page اللي انا باش نجم عن طريقه هو نهبط معناها des posts على انستغرام و des posts على فيسبوك. باهي، باش يفهموني اكثر نرجعوا لل workflow اللي خدمته الاولاني اللي هو لهنا. باهي، donc احنا وصلنا ل l'étape هذيا get ID، voilà نفسها. Donc شباب وصلنا ل l'étape هذيا، ولهنا فما حاجتين، فما الفيسبوك من هنا، يعني باش ال deux nodes هذوما خاصين بالفيسبوك. باهي، تو نزيدهم حاجة صغيرة باش نجمو نظهرو. Donc نزيد هذيا لهنا. باش نفهمو بعضنا أكثر. باهي، هذه فيسبوك شباب. Voilà، ونجي لهنا باش نجمو نفهمو بعضنا. وهذه يا شباب خاصة بالانستغرام. Voilà، donc احنا شباب لهنا جينا طلعنا l'ID، وتوا عن طريق l'ID باش نهبطو post على الفيسبوك و post على الانستغرام. Donc نبداو بال post اللي على الفيسبوك. باهي، نجي لهنا نعمل كالعادة plus وباش نختار فيسبوك. Voilà، donc لهنا باش نلقى معناها من غير ما نعاود نحط ال token وكل شيء déjà باش نلقاه هذا. باهي، لهنا باش نحط post، نختار l'API، نحط 22، ما تقلقش déjà الحكايه. باهي، لهنا شباب في ال node باش نحط اكا ال ID اللي من ال node اللي قبلها اللي هو هذا déjà ال ID هذا شباب اللي طلعناه، باش نجي باش نحطو لهنا. Voilà ID، وبال node هذيا باش نهبط publication على الفيسبوك. نجي لهنا في ال age ونحط photo. Voilà، باهي، نجي لهنا نعمل add option ونختار مثلا query parameters، نعمل add parameter. باهي، لهنا شباب باش نحط ال caption. باهي، ال caption شباب اللي هو باش يكون فيه هكا ال texte اللي عملنا له génération بال LLM نتاعنا. Donc باش نجي لهنا، سهلة برشا، لل LLM، ال texte هذا اللي généré هولي LLM باش نهزو من هنا texte وباش نحطو في ال caption شباب. باهي، وتوا شباب فما étape اخرى اللي هي كيفاش انا باش نحط التصويره نتاعي. Donc فما حاجة في الفيسبوك، باش نجم نهبط تصويره لازمني التصويره تكون binary file، اللي هو يعني كيف هكا بالضبط. باهي، كيف هكا بالضبط، voilà، كيما تراو فيها لهنا. باهي، donc انا في ال workflow نتاعي اللي قاعد نخدم فيه لهنا ما عنديش منها التصويره هكاك، عندي URL. كان تذكروا شباب في ال code in JavaScript لهنا، voilà، خرج لنا l'URL هذا. Donc انا شنو لازمني نعمل؟ باهي، لهنا اول حاجة نعمل send binary file. باهي، باش الفيسبوك يقرا ال binary file. باهي، وباش ال node هذه تنجم تقرا ال binary file لازمها تكون ال node اللي قبلها بالضبط، على خاطر انا ما نجمش معناها يقرا l'URL لهنا وما نجمش يقرا اي حاجة اخرى. Donc نجي نحط لهنا data اللي هو الاسم، نحضروه من توا شباب. باهي، باش نعمل هنا voilà هكا، باش نزيدها HTTP request. باهي، لهنا باش نحط هكا l'URL اللي انا خرجته من ال code JavaScript، باش نحطه لهنا، voilà، وباش نعمل execute ونعملو طلة شباب على التصويرة اللي خرجها لي بال sujet متاع ال crypto. Voilà، déjà كعبة بيتكوين هذه normalement. باهي، وناخو لهنا ونربطها بال node هذه اللي قبلها، voilà، ولات déjà تظهر لهنا data، voilà data، ال caption اللي هو لهنا حاضر، امور واضحة. تبقات حاجة واحدة اني نعمل execute step. باهي يا شباب، normalement توا باش تهبط ال post على الفيسبوك. Donc c'est bon، هذا ال ID نتاع ال post لهنا، post ID وكل شيء. نعمل طلة انا على الفيسبوك شباب. باهي، déjà عملت reload à l'instant، وهذه يا شباب publication هبطت كيما تراو فيها، برسمي حاجة pro على الاخر. باهي، بالهاشتاج كل شيء، معناها برسمي professionnel على الاخر. وتخيل انت معناها كي نكملوا نبنيو système ب clic واحده، juste معناها تختار انت ال sujet وتحط ال langue اللي حاجتك بيه، وال workflow هذا يا شباب راهو تنجموا تطوروه كيما تحب. معناها le temps تعلمت معناها كيفاش تستعمل l'n8n bien، كيفاش تستعمل les nodes نتاعو، كيفاش تجيب l'API، ال token، كل شيء، راك بالرسمي تنجم تعمل حاجة طيارة على الاخر وتعاون في الخدمه، surtout في ال marketing وبرشا حاجات اخرين. به، donc هذه هي ال post. لهنا نرجع لل workflow نتاعي، et voilà، لهنا على الفيسبوك c'est bon. باهي، لهنا نزيد حاجة صغيرة باش أنا معناها خدمتي تكون واضحة. كالعادة نسميها فيسبوك. باهي، ونرجع شباب لك ال node اللي جبت منها ال ID، ال node هذيا. Donc voilà، هذيا ال node، باهي، نسميها فيسبوك، نسموها فيسبوك ID مثلا، voilà. باهي، نجي شباب لل node هذه ونحاول نخرج منها لهنا، نحط ال souris لهنا، voilà، ون clique ونخرج منها node واحدة أخرى. باهي، HTTP request، خليها هكا الساعة، voilà. Donc أنا عندي ال node هذيا خرجت منها لهنا الفيسبوك، ولهنا توا شباب apparemment نزلت على حاجة أنا غالطة، voilà. باهي، ولهنا باش نحضر أنا الانستغرام. باش تبدا خدمتك منظمة و معناها باش تفهم انت فاش قاعد تعمل بالضبط. باهي. انستغرام، نبدلو لها ال couleur نتاعها. نحطها هكا في ال rouge par exemple. Voilà. باهي، توا شباب بعد ما هبطنا ال post في الفيسبوك، donc باش نهبطوها توا في الانستغرام. باهي، باش نهبط انا post في الانستغرام لازمني حاجة اسمها ال ID نتاع ال compte انستغرام business، مش ال ID نتاع ال page، مش ال ID نتاع ال page انستغرام اللي هو déjà ال ID هذا نجم نطلعوا به كل شيء، معناها يمشي على الانستغرام ويمشي على الفيسبوك ال ID هذا. Mais احنا في الانستغرام لازمنا ID نتاع account business انستغرام. باهي، نجي انا لهنا نشوف روحي في ال workflow كيفاش خدمت. باهي، normalement سجلتها l'API. Voilà. باهي، من غير ما نرجع من ال workflow، donc نجي لهنا باش نحط l'API اللي باش نخدم به. انا سجلتها l'API عندي لهنا، هاي API انستغرام business account. باهي، نهزها بكلها l'API، نعملها copier ونرجع لهنا نحطها. باهي، شنو فيها l'API هذي؟ باهي، graph.facebook.com/ كذا وكذا. باهي، لهنا عندي ال ID نتاع ال page اللي هو هذا، donc باش نفسخ كلمة ID page. باهي، وباش نحط بلاصتها ال ID هذا. باهي، ناخذ ال ID وباش نحطو لهنا بالضبط. Voilà. باهي، وعندي لهنا ال access token، donc نرجع لك ال Meta Developer ونفسه ال access token نعمله copier ونحطه عندي ونحطه لهنا. Voilà. باهي، ونعمل execute step. Donc لهنا فما مشكلة صغيرة. باهي، auth access token. Voilà، فما espace ناقص normalement. Voilà. باهي، donc لهنا رجع لي هاهي انستغرام business account، وهذا ال ID نتاع ال business account نتاع الانستغرام نتاع Live Shop. Donc شباب، هذا هو ال ID. ال ID هذا راهو ال ID نتاع ال page اللي déjà هو نفسه يوفى ب61، هنا يوفى ب61. ال ID اللي حاجتي بيه هو هذا اول ID اللي انا حاجتي بيه. باهي، donc شباب، باهي، نسموها ال node هذيا ID انستغرام. باهي، انا شباب توا طلعت ال ID نتاع الانستغرام. باهي، وتوا باش نعمل node ثانية كيف كيف HTTP request. باهي، ال node هذيا باش نعمل فيها ال création نتاع ال créatif، خاطر الانستغرام مش كيما الفيسبوك، فما API خاصة تصنع ال créatif. باهي، donc باش ناخذ l'API حاضرة من هنا من ال workflow الاولاني. Voilà شباب، هذه l'API نعملها copier ونحطها coller لهنا. Donc شنو فيها؟ graph facebook.com version 22. باهي، slash هذا شباب، هذا ال ID نتاع الانستغرام، slash ال ID نتاع الانستغرام slash media. باهي شباب، donc نجي لهنا نعمل send body، نخليها كيف ما هي هكا. ونجي لهنا مثلا باش نحط اول حاجه ال caption، نزيد هنا نعمل add parameter. لهنا باش نحط normalement access token. باهي، لهنا يا شباب نحط image URL. باهي، نجي في الاول هنا ال caption باش نحط فيه، نرجع لك LLM تاعي. Voilà، باش نحط فيه ال texte هذا. Parfait. نجي لهنا ال access token كيف كيف شباب، باش نرجع لهنا ونعمل copier باش نحط ال access token نتاعي. Voilà. وال image URL شباب باش نرجع لك ال code in JavaScript وباش نحط فيه اكا ال URL هذا. Voilà، ونعمل execute step. باهي، عندي غلطة صغيرة app ID. باهي، شنو اللي غلط لهنا بالضبط؟ باهي، app ID تفقدوا لهنا. باهي شباب، لهنا فما غلطة صغيرة اللي احنا نسينا ما حطيناش ال post لهنا. Voilà، voilà ال créative نتاعي اتصنعت، وهذا شباب ال ID نتاع ال créative نتاعنا. Donc سميها لهنا par exemple create creative. باهي، بعد ما عملت ال créative نتاعي توا باش نهبطها على انستغرام Facebook Graph API. لهنا post. باهي، في ال node باش نحط ال ID نتاع الانستغرام. Voilà ال ID نتاع الانستغرام business account نحطو لهنا. لهنا باش نحط media publish كيما تراو فيها، نعملها copier coller، نرجع وين كنت، media publish. ولا هنا يا شباب باش نعملو création ID هذيكا، donc باش نزيدوها لهنا add option query، نعمل add هكا. باهي، نعمل لهنا نحط création ID واللي هي باش يكون فيها ال ID نتاع ال créative شباب، ال ID نتاع ال créative مش نتاع الانستغرام لهنا. Voilà. باهي، ونجرب نعمل execute step. Donc فما حاجة نسيت لهنا ال version وباش ترسينا نعاودو من الأول. باهي، مش مشكل، déjà كملناه ال workflow. وباش نتجنبو شباب شوية مشاكل لهنا، ماذا بيا ديما نحط wait، نحط wait هكا متاع 5 secondes، باش هكا 5 secondes لهنا باش ما تصير لي حتى مشكلة في المستقبل. Voilà. باهي، صغر التصويرة شوية هكا باش تراو ال workflow. Parfait. باهي، باش نعاود من الأول execute workflow، باش نختار ال sujet par exemple. باهي، نحط intelligence artificielle. Voilà، ونحطو بالعربية المرة هذي ونعمل submit. ال workflow نتاعي لهنا يخدم. صنع ال créative الأولى في الفيسبوك، تو باش يهبطها normalement. Voilà، تعدى ال créative الثانية. Donc توا شباب يصنع في ال créative، باش يعمل هكا ال wait 5 secondes باش ما تصير حتى مشكلة. Voilà. باهي، نعمل طلع على الانستغرام لهنا، اعمل reload. Voilà، هكا هبط لي post على l'intelligence artificielle، en plus باللغة العربية: هل أنتم مستعدون لاكتشاف عالم الذكاء الاصطناعي؟ ونجي لهنا للفيسبوك شباب، باش نعمل reload كيف كيف، باش نلقاه هبط نفس ال post على الفيسبوك، نفس هل أنتم مستعدون لاكتشاف عالم الذكاء الاصطناعي، كل شيء برسمي professionnel على الاخر، بالهاشتاج بكل شيء. Déjà post معناه تشهى باش تقرا ال post كي تراه. باهي، donc هذا هو شباب هذي ال workflow. باهي، لهنا نزيدوه هكا حاجة صغيرة كفازة باش. باهي، donc شباب، لهنا déjà شنو عملنا بالضبط؟ Create. باهي، génération. نحط juste معناها في l'étape هذيا شنو عملنا بالضبط: génération photo et de contenu مثلا. Voilà. باهي شباب، donc هذا هو ال workflow وهذه هي الحلقه. ان شاء الله تكون عجبتكم. معناها تشوف workflow صغير كيف هذا، OK، compliqué شويه، mais معناها ان شاء الله تكون الفكرة وصلت bien. وان شاء الله في الحلقات الجاية باش نزيدوه التليجرام ونزيدوه اليوتيوب ونزيدوه اللينكدين. Donc follow، j'aime لل page، وابعث الفيديو لاصحابك والناس معناها اللي تحب، اللي تعرفها، تنجم تستنفع ب workflow كيف هناك. سلام.